انا جيت، انا جيت، انا جيت. لا اعرف اين انقطع البث، كنت منهمك في الاجابه. اتصالات المغرب، اتصالات المغرب، هذا هو حالنا مع اتصالات المغرب. قالت لك في 2014 غادي دير 100 ميجا، غدير الزمر اللي غدير العفو. اكره اتصالات المغرب، اكره هذه الشركه. وعباد الله بغيت شي شركة اخرى، ما بقيتش حملت اتصالات المغرب. بز مني كندير شركة ديال الفقايس، شركة اتصالات المغرب. شوفوا الله يرحم الوالدين، ما باقيش تيقول غير الاشهار. شتي اتصالات المغرب راه غير تدككم بالاشهار، تبقى عليك الاشهار الاشهار الاشهار، وبنادم تيتيق. راه هذه هي اتصالات المغرب، هذه هي ال connexion اتصالات المغرب. غدير اتصالات المغرب غادي تشري معاها Doliprane، غادي تشري دوات العصاب، غادي تشري روفاميد برو، ما عرفت هذا العجب، غادي تشري. شوف هذه هي اتصالات المغرب، شرب هذا الشيء مع اتصال، هذه تيتعطاك مع ال connexion. هذا الشيء، هذه هي اتصالات المغرب. العفو، شركة ديال الأعصاب. خصك تكونيكتا وتبدا تدك دك في الأعصاب، دك في الفانيد باش تبقى عايش بخير. اوف، عالم جديد يناديكم. الله ينعلبو عالم يناديني. حشمو ما ويلي ويلي ويلي، كون كنت وزير ويلي. انا كون كنت وزير غادي نصيفط لهم، غادي ندان عليهم غير بالضعائر. هي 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 ديال لمهم الافلاس. شتي الفلوس هنا فين خاصني الفلوس. كنت عندي شركة كنت درت والو الوالدة والو، راه غير مع ال connexion، مع ال connexion معصب، مع ال connexion. على دوكال هيسا هيسا هيسا. المغرب زوين، connexion زوينة. أين قطع البث؟